راسي. Produit. شنو؟ انا اخوكم سفيان من عين دفله، او لحقني le produit تاع كابيكا، لحقني اليوم، هاو قدامكم نشوفوه. La marque هي Géant، هذه هي، voilà هاي ال box شابه هايلة. Participit في le jeu وربحت هذا ال box، وان شاء الله خونا خير الدين باش يدير لنا une autre vidéo باش يوري للناس كيفاش يربحوا، كيفاش يجاوبوا على الاسئله، parce que كاين الناس اللي عندهم portable ما يبان لهمش les questions، غير فتحوا le fichier هذاك باش le flash هذاك باش يجاوب، باش يشوفوا la question. L'essentiel، هاو le produit هذا تاع Géant، هو ال OTT I 232 New 4K، وان شاء الله نتمنى لهم كاع باش يربحوا، والسلام عليكم. السلام عليكم les abonnés كابيكا. Alors انا الفايز بجهاز Géant OTT I 232 4K New المسابقة تاع يوتيوب 20 نوفمبر 2018. ميرسي عليك مسيو كابيكا، راه وصلني، ونشكر ايضا شركة Géant على هذا الجهاز التحفة. Vraiment TV box شباب، مواصفات شابة، راكم تشوفوا غير صغير ومحين كبار كيما قال كابيكا. Prix تاعو تاني aussi raisonnable. Alors خوتي ما تنساوش j'aime و abonner في القناة تاع كابيكا، وشاركوا في المسابقات الجاية، ان شاء الله تكون الأجهزة من نصيبكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.